لا بد لمن يريد أن يكون مع الحسين في ركبه ومعسكره أن يكون اليوم عاشقاً أولاً للشهادة. عشاق شهادة، من كان باذلاً فينا مهجته موطناً على لقاء الله نفسه، هذا فقط فليرحل معنا. أن يكون عاشقاً للشهادة، مضحياً من أجل الدين، يبحث عن الحق أينما كان. اسمعوها جيداً من مخلص: يبحث عن الحق أينما كان، وينصر الحق أينما كان، ويعادي الباطل أينما كان. واسطات. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك الأمة قد تكون عابدة لله مخلصة لله، قد تكون من أهل الاحتياطات والدقة، قد تكون من أهل الشعائر والمشاعر والعواطف، ولكنها قد تفشل في نصرة حسينها.